بسم الله الرحمن الرحيم. اهلا وسهلا بكم. حلقه جديده من عرف هنتكلم فيها عن حقن اسمها الكليكزان. الكليكزان ما تيجي نجيبها من عرف ونعرف مع بعض هي ايه وبتستخدم ازاي وايه الجرعات بتاعتها. يلا بينا. الكليكزان يا جماعه الماده الفعاله اللي فيها حاجه اسمها انوكسبرين. هي بتستخدم ليه؟ هي بتستخدم كمانع للتجلط. مانع للتجلط معناها ان هو بيخفف الدم او بيميع الدم بحيث ان هو يمنع الجلطات ان هي تتكون او يمنع الجلطات حتى ان هي تكبر في الحمل. الانوكسبرين ده او الكليكزان، حقن الكليكزان بتستخدم مع مين؟ اول حاجه بتستخدم مع الستات الحوامل العرضه للاجهاض. لما شرحنا قبل كده في حلقه الدي في تي قلنا ان الستات الحوامل عرضه ان هم يحصل لهم دي في تي او يحصل لهم اجهاض بسبب ان الدم بيتحول وبيكون سميك. فبنستخدم الكليكزان مع الناس اللي عندهم دي في تي اللي هو الديب فين ثرومبوسيس او تجلط الاورده العميقه زي ما شرحناه في الفيديو اللي فات. تاني حاجه مع الستات الحوامل المعرضين للاجهاض او حتى مع الستات الحوامل اللي بيجي لهم تسمم الحمل او اللي هو البري اكلامسيا، دول معرضين جدا للموضوع ده. مع الناس اللي بيقعدوا فترات طويله على السرير اللي هو البيد ريستد، الناس القاعدين الفراش بيحصل عندهم الموضوع ده وبيضطروا ان هم يستخدموا الكليكزان. بيستخدم مع الناس اللي بتعمل غسيل كلوي، هو بيستخدم علشان يمنع التجلط اللي بيحصل في الانابيب اللي بتستخدم في الغسيل الكلوي. كده احنا عرفنا الكليكزان الماده الفعاله وعرفنا هو بيستخدم لايه. فاضل دلوقتي نعرف هو موجود ازاي في السوق او شكله عامل ايه. الجرعات اللي موجوده في السوق هنلاقي ان هي بتبدا ب 20 40 60 80 100. طبعا الجرعات بتختلف باختلاف الحاله، اختلاف السن واختلاف وزن الشخص. يعني مثلا الناس اللي عندهم دي في تي او ديب فين ثرومبوسيس بياخدوا 1.5 مللي جرام لكل كيلو مره يوميا. مين اللي بيحدد الجرعه؟ اللي بيحدد الجرعه هو الطبيب المعالج، وكمان هو بيحدد الفريكونسي بتاعها، يعني تستخدمها كم مره في اليوم لمده قد ايه. واوقات كتير الطبيب بينصح ان احنا نكمل عليها حتى بعد ما الست تولد او حتى بعد العمليات. لما بتكون عاملين عمليات قص معده او عاملين عمليات البطن، الطبيب بينصح ان احنا نكمل عليها حتى بعد العمليات. لو جينا بقى نتكلم على طريقه الاستخدام هنلاقي ان هي حقن عاديه شبه سرنجه الانسولين بالظبط زي ما انتم شايفين. لما بنيجي بنديها حوالين السره يا اما يمين او شمال. نحط 4 اصابع جنب السره ونبدا ندي الحقنه. ممكن نديها لنفسنا بشكل عادي جدا جدا وما فيهوش اي مشاكل. طبعا يفضل بعد ما ناخد الحقنه ما نعملش تدليك او مساج لمكان الحقنه. ليه؟ علشان ما يزرقش او يعمل علامه مكانه. طبعا ناخد بالنا كمان ان احنا الناس اللي بتاخد الكليكزان او الانوكسبرين لو اتجرحت هتلاقي الدم بينزل كتير عن الطبيعي. هناخد بالنا لان انت بتاخد حاجه مسيله للدم، مميعه للدم، فالطبيعي ان ده يحصل. فبسرعه نحاول نسد الجرح، بلاستر طبي عليها ونلزقها، وناخد بالنا ان في حاجه زي كده احنا بناخدها. حتى لو الموضوع كان خطير ولو رحنا المستشفى يفضل ان احنا نقول للدكتور في الطوارئ ان انا باخد حقن كليكزان. على كده بقى يا دكتور الحقن دي غاليه قوي؟ لا خالص، الحقن دي مش غاليه جدا. العلبه تقريبا بحاجه 30 درهم، 25 30 درهم بكتير قوي، مش غاليه جدا. طبعا الكليكزان كمان ليها بدائل في السوق، فممكن نلاقي لها بدائل لو ما لقيناش الكليكزان. اتمنى نكون وفينا الموضوع ببساطه. دمتم في ايه؟ دمتم في نعمه، دمتم في صحه، دمتم في فضل من الله. لما بتشوف الادويه وبتعرف وبتقرا عنها وبتعرف الاستخدامات تحمد ربنا ليل نهار ان انت في صحه. ولو انت كنت بتستخدم الدواء تحمد ربنا لانك احسن من غيرك 100 مره. اشوفكم على خير في حلقه جايه من عرف او من جوه الصيدليه. سلام.